حكايتي مع بسمة فرحات، قناة الحكايات الواقعية، الروايات والقصص العاطفية. شاركوها معنا ناس وثقوا فينا وحبوا أنهم يشوفوها على شكل قصص مصورة. كنتمنى أن القصص نال إعجابكم وأنها ترضيكم. ما تنسوش دعموا القناة باللايك بالإشتراك وبالبارتاج، ودمتم في أمان الله وحفظه. شكرا على المتابعة. جات اش هاد المرض هذا؟ شوفي شنو لابسه، شوفي صدرك كي باين فخادك، عاجبك راسك؟ قرب ليا وانا نعطيه بترفيق حصدار مع وسط اللوطو. الله يحفظ لينا من الكتب. اش من دار انا صرفقته بقوسي وهو ما تحركش. عمرك تحلمت تقيسني؟ انت بالنسبه ليا خويا الكبير وبمثابه بابا. جات دابا عاجبك مراد ياك؟ انا وي عاجبني وكنموت عليه، على الاقل قدي قدو وجا معايا. جد واخا اختي ولا بنتي مزيان. انا جد ديك اختي من فمو بحال الصاعقه على قلبي. قول راك كتبغيني، علاش تصرفاتك عكس هضرتك؟ علاش جد غادي مكسيري؟ خفت انا بشويه راك تقتلني. جد ومن عاجبك علاش قربتي لي؟ انا قلت لك غلطه. جد ماشي غلطه، انت كتبغيني. نبغيك تبغيك الموت، ما لقيت شكون. جات سارة، آخر مرة نشوفك مع مراد، آخر مرة تلبسي هكا، ولاش تلقى شعرك وديرها هذاك تخربق الفمك. أنا ما عندكش الحق تحكم فيا، أنا عندي والدي اللي تحكموا فيا وندير اللي عجبني. جات كنتي غتقربي ليه لدرجة غتبوسي من حنكو؟ أنا عادي راه ولد خالتي وغير شوية هذا هيك بستك حتى أنت، حتى هو عندي الحق. خلط لي وجهي كامل واحد الضربة، حبس اللوطو، دزت كنجري وكنبكي. جرني لعندو تنتخبط فيه، بعيد منيك انا ما مربياش، يلا عطيني بالتيسع. بدا كيمسح ليا في الدم من فمي، كيمسح ليا في دموعي. سمحي ليا سارة، فاش كنتعصب ما كنبقاش عارف اش كندير. سي عصبتيني، ما بغيتش نقيسك في الحرام، ولكن ضعفت قدامك وكون ما ضربتكش ما كنتش غادي نتحكم في راسي. انا كنبغيك يا سارة. كنحماق عليك من اول مره حياتك الكاسكيطة، بقات عقلي. عجبتيني ببراءتك، عفويتك وهدرتك وضحكتك. بغيتك واخا ما تكونيش بنتهم، ولكن اللي كيخليني ما نصالحكش هو فارق السن اللي بيناتنا. تي بقى صغيرة وانا كبير. تصدمت، بقيت حالة في فمي. سارة حسبيني ما قلت والو، كيف ما قلتي انا بحال خوك الكبير ولا باباك. وثم غادي يدير غادي اللوطو وانا نتلحالي على القسم اللور. سنة كنبغيك وبغيتك من اول نهار شفتك فيه. ضل عندي بسرعة، واش كتهضري من نيتك؟ لا كنهضر من فمي. جاد وبلا بسالة دابا تنحمق عليك. عنقني جاد وبس لي جبهتي، تنوعدك عمري نبكيك اتكوني اسعد وحدة معايا. انا غير ما تبقاش تضربني. جاد ما تديش علاش وما غاديش نقيسك، وغير بشوية مالك تعصبتي. جاد ما شفتيش مراد كيف كيشوف فيك وانت معريه؟ ناري ما كتحشمش. جاد تتكوني كتحشمي انت، شوفي راسك اش لابسه دابا؟ هاد الشورت فيه شبر، تلبس وحده بحالك كون غير كانت الفورمه ديالك ما بيناش. انا وما سوقكش. جاد سوقي قالك، شوف قدامك دابا ديرو شي كسيده. اش كنتي تتعاود نساو ديك خيتي في الجرده؟ جاد هاجر. والو اوكي حبيبتي غارت، وعلاش بغيت نغير؟ شوفي غير شوفي، كان الا بغيتيني ما نبقاش نهضر مع مراد احسن حتى ما تبقاش تهضر مع هاجر، والا غندمك. جد ما يكون غير خاطرك. لا وصلنا للقصر. جد شعل الضو في لوطو وشاف وجهي. سمحي ليا، وبدا كيمسح ليا فيه. غير بشويه تنبغيك والله. يلا ندخلو. دخلنا للدار ثقيل، كلشي ناعس، ايوا راه 4 الصباح هادي. دخلنا في الحس انا وياه، ومشى لبيتو انا لبيتي. دخلت ما قداني فرحه، مشيت لفوق ناموسيتي، وليت حتى انا كنحب. انا اللي كنت قاصحه وفضحه الايمان راسها، لا ما تفعليش لا ما تدركيش، انا وليت اكثر منها. شحال تيحمق هذا الاحساس. صونيت الايمان، الو واش كتحلمي بيا؟ انا تيبغيني واعتذر ليا ومحملش راسهم لي متقرب مني. إيمان حلفي يوخاصكم تزوجو. انا نحسي وقطعت معاه.
وتلاحيت حتى انا العزت ما فقت حتى للزوج. مشيت دوشت بس حوايج عاديين، جمعت شعري الفوق ما غادي نشوف في المرايا، لا ماشي انا هادي اويلي واش هي. قربت المرايا حنكي زرق، وحدة فمي مجروح وعيني منفوخين، وانا ما حاساش بهذا الشيء. يقدر الحب يدير هكا؟ وفي سمانه نسيت راسي ودبس في غرامه، لا والوعره هي انا كامله زرقاء وما حاساش براسي. شو شنو دار ليا؟ باش البارح عاد كيقول لي اسمحي ليا، داكشي علاش؟ ونزل عليه الحنان. خرجت نجري لبيتو، حليت ما لقيتوش، لقيت صورتي في العيد ميلاد فوق وساتو. هاي هاي على المراهق الاخر. هبطت لتحت لقيتهم كيتغداو بحال بغيت نرجع. جدي اجا بنتي تغداي؟ درت كلشي خرج جاي، ما شافت وجهي تخلعات. بنتي مالك؟ شكون دار فيك هاد الحاله؟ انا قربت ليهم، الحمد لله ما كاينش بابا وعمي، كلشي فوجو علامه استفهام. احتجت الله يعطينا وجه. والو غير صباح فاش كنتو ناعسين بغيت نجرب الطالون ولبس، مع جيت خارج بدربها في الدروج. كلشي بدا كيضحك. هاجر اش لحق اغسل شي طالون؟ انا ماشي سوقك. قالتي حياه وما جات. يا بنيتي دابا نجيب لك وحده تاع الماء كيف زيدي بالكعب العالي. جد لا لا هي باغا صغيره على داك التخربيق. ساره خاصك تعلمي اللغات وتسجلي في الباك ليبر، راه سولت لك على هذا الشيء اليوم في الصباح. يلا نمشيو. جداتي بلاتي حتى تغدى. جاد لا نتغداو برا. هاجر مالك باها؟ خليه هو يسجلها انت مالك. جاد دخلي انت سوق راسك. ماما غمزاتني. خرجنا ركبنا نهبط المرايه كنشوف وشي. جاد علاش تجربي داك المرض؟ انا لا وقيلا صدقتي الكذبه. جاد كيفاش؟ راك انت اللي رديتي ليا وجهي هكا بديك الضربه البارح، غير كذبت عليهم. جاد هز عينيه كيشوف وجهي. ما عرفتش واش غيصبح لك وجهك تاع هكا. سمحي ليا ولكن انت راك عصبتيني. انا هادشي غير ما طبقت ولا من داكشي اللي كنت غندير. جاد ديري شي حاجه اخرى ندفنك حيه. ايوا لا هاد السيد بزاف راك تشرملتي. سكت لك تحسبني ما قاد على والو. جات العارف قبيحه من تصرفي قاد البارح كنموت فيك. باقي كاع ما كملات جوج سمانات باش شفتيني وكتبغيني. جات عندك شي مانع؟ انا كتفلى. جات وعلى قله البنات. جات انت بغيتك وشرحت لك اش كاين. والله ما كنتفلى. الا انت ما كتفلايش حتى انا ما كنتفلاش عليك. انا عمرك بغيتي شي وحده؟ جات لا انت كذاب تنبغي الجسد. ولكن هادشي اللي حسيتو معاك عمري حسيتو مع شي وحده. انت عمرك بغيتي شي واحد؟ انا راه فراس كلشي ما عنديش وقت لذاك التخربيق. عمرني ما بغيت شي حد. جد وعديني عمرك تشوفي شي حد من غيري، وخا يطرى اللي طرى وما تسمحي لحتى حد يقيسك من غيري. انا كنوعدك. جاد قال لي كنبغيك بتركيا. انا كيحسب لي غير عيرني. عيرتيني؟ جاد الحمقى قلت لك كنبغيك بتركيا. وصاحبي غير عرب معانا. جاد نزلي تغداي ولا تفطري. دخلنا لواحد الريستو بقيت كنخشي في وجهي حتى ما قديت. جاد غير كيشوف فيا وما كان والو. انا صافي ساليت. جاد وبصحة يلا نمشيو دابا لمدرسة اللغات. انا اوكي. تنقلب في التالي لاش كيعجبك تصنط؟ جاد لكل شيء. انا شنو هاد كل شيء؟ بغيت نصنط الاغنيه اللي غنيتي البارح واخا عصباتني وجاتني بحال كتقي ليا. لا ما دقيتش عليك غير هي اللي حافظه. جاد وديريها. خدمتها ومشينا. انا عمري نخليك عندك انت تخليني. انا نو انا كنبغيك حتى انا. جاد ما غنخليكش تخليني بزز بالخاطر اتبقي معايا. انا تايق فراسك. جات حس بها كيف بغيتي. وصلنا للمدرسه مشادين من اليدين تنبان بحال غدها مع بابا. وصلني للمدرسه بالسس خاصني غير الطابليه والكرينات. لا ماشي انا اللي صغير هو اللي كبير، مع هاد الفورمه اللي عنده كيبان ضخم. هضر مع المديره وسجلني في الانجليزيه والفرنسيه والتركيه. جات غادي ديري باك حر في المغرب كيتسجلوا حتى لشهر 11. حفظي في الدار وفي شهر 6 غتمشي دوزي وقت كتعمري باللغات. انا اوكي مي شفتك كتفصل وتخيط غير بوحدك. جاد لا لا اتفقت مع باباك. اوكي. بقينا غاديين في اللوطو حتى وقفنا قدام واحد الدار.
فين هنا؟ جد هاتي داري. وعلاش جايبني هيها؟ خرج من الأوتو وجا حدا الباب وحلو. لا أنا ما نزلش. جد ما كتثقش فيا؟ كنثق فيك. مدلي يدي وشديتها وهبط. دخلنا للدار، شعل الضو، بدا كيبان الأساس ديالها اللي غالب فيه الديكور الأوروبي، فوتويات، كراسة، شكل هندسي، كلشي أوروبي. جد دخلت صالحي من ما صايبت واحد العصير، بقيت كنشوف في الدار، هزيت سدايات بالي فيلم وخدمتو، جاب لي عصير وجلس أنا وياه كنتفرجو، فيه لقطات حرجة مي واعر، حط راسي على كتفو، تيلعب ليا بشعري. جد سارة كتبغيني؟ نسيت راسي وشفت فيه، تسلي اللي بغيت نكمل معاك حياتي. سالا كان وعدك عمري نعاديك. علقتو بديت كنبكي، أول مرة كنحس هكا، خايفة عليه، خايفة نخسرو، خايفة عائلتنا ما يتقبلوناش، خايفة ما يكونش من نصيبي. جد ما تبكيش، علقني بالجهد وزير عليا ورجعت تسكيت عليه. عاودي لي على راسك، شكون إيمان؟ فين ساكنة؟ بقيت كنعاود لي عليها، عاودت لي وقفت معايا هي ونوفل، بقى حتى هو كيعاود لي على حياته. طفولته كانت عادية، أنا هاجروا نسرين فين هو باباهم. جد طلق عمتي ونزوج مرة أخرى وبقوا عايشين معانا. فهمت، إوا يلا نمشيو. دازت شهرين على علاقتي مع جد، عاودت لماما كل شي، ما كانتش رافضة، بالعكس فرحات لينا وفهمت بلي جد كان معاود ليها. ما تنشوفوش نهار كامل حتى الليل، هو كيخدم انا كنمشي لمدرسه اللغات. مراد تنبعد عليه وحتى هو ما كيطفش بساحتي، وقيلا هضر معاه جد. في شهرين ونص قدر يعلقني به بعصبيته وغيرته جمال ديالو الحنيه ديالو، خصوصا القميات البنات. دار بابا حفله كبيره بغى يشارك مع الناس الفرح ديال العوده ديالي بعد غياب داب 16 عام. هاد الناس حنانين فيا، كنحس بهم كيبغوني، وخصوصا فاش شفت ماما وماما وبابا ماما طريفين بزاف، حتى هما في راسهم. علاقتي بجد لحقاش جد ما كيخبي عليهم والو، وبالنسبه ليه هما اكثر من باهم. ساليت اليوم الدروس بكري وصونيت لجد، ما كيجاوبش وما خدامش اليوم، وقيلا يكون في دارو. خديت تاكسي حطني قدام الدار، وصلت كنطق والو ما كاينش اللي كيجاوب. عند جد في دارو مع هاجر، هي بوليسية وخدامه معاه، بغاو يفككوا واحد الخليه ارهابيه وخدامين عليها. ملي رجع لتركيا عطاو مهمه يخدموا عليها بزوج. جد بارك علينا اليوم، انا نمشي ندوش وانت غير سيري. هاجر واخا انا نمشي. جد مشى جبد فوطه ودخل الدوش. هاجر مع خارجه سمعت الدقان، طلعت من العين كتبان ليها ساره. هاجر اوف هاد البروشه اللي بقات ليا، انا نوريك ماما باش تكمشي ما تبقايش تحلمي بزاف. مشات لبسات الشوميز ديال جاد ورمات حوايجها بيت النعاس ديالو ورشت ريحته وخارجه باش تحل ساره. عند ساره اوف مال هذا تعطل، وقيلا ما كاينش بحال بغيت نمشي وهو يتحل الباب، ويا ريت ما تحلش. قدرت شفت هاجر بحوايج جاد وريحته فيها، بقيت مصدومة. اش كديري انت هنا؟ هاجر بشوية عليك الحبيبة، انا في دار حبيبي، انت اللي اش كديري هنا؟ انا سكتي، انت اخر وحدة نتيقة. هاجر ايوا دخلي تشوفي. دخلت البيت نعاس، لقيت حوايجها مرميين في الارض، السليب ديالها، السوتيانات، تعدى مع من عيني وقلبي حسيت بالعافية شعلة فيه. درت باش نمشي، ها هو جد خارج من الدوش، لو يفوت على نصو وداير فوطة على عنقو زي نشف شعرو. تصدمت خرجت نبكي. جات سارة وقفي بلاتي، سمعتو تيقول ليها انت اش كديري هنا؟ اش لابسة هادشي؟ هبطت نجري شديت الطاكسي ومشيت لداك الجسر. ما كدبوش الى قالو بنادم زير صح فاش يبقى بوحدو حدا البحر. شحال ضحكت على الافلام التركية، البطلة فاش كيخونها حبيبها كتجي لحدا هاد الجسر وكتبكي فيه، وضحكت على القصص ديال الحكايات العشاق، تجيني خرافي ولكن انا سنة جربت. هو خاني ومعامل مع هاجر اللي شحال وصيتو عليها. البورتابل تيصوني وسنة انا كنقطع، بقيت تما حتى الليل. شحال التالي لقيت المكالمة ديال جاد هيثم، تفكرت بلي اليوم ارجع لامريكا على حسب قرايتو. خديت تاكسي
ومشيت. سلمت عليهم وعنقت خويا، صيفت معانا وكبو الماء من وراه. ماما بقات كتبكي حتى انا بكاتني. جات دخل من الباب غير لمحتو، مسحت دموعي ودرت باش ندخل للدار. سارة وقفي، مشيت كنجري دخلت لبيتي. كان بعيد، ما جا فينا وصل لي حتى صورة الباب وهو كيدق. سارة حلي لي الباب، بعد مني سير عندها. والله ما بيني وبينها والو، انا بلا ما تحلف شفت كل شي بعيني. جات اش شفتي؟ راه كنت صحابها خرجات داكشي باش خرجت عريان. انا سكت، ما بغيت نسمع والو. جاد حلي نهضرو، ما بغيت نسمع منك والو، ما بغيتش نشوف وجهك. جاد واش نعيط لها تهضر معاك؟ انا ما غنزلش المستوى ديالها. جاد حلي الباب نهضر معاك، ما بغيتش نهرسو. انا تشهيتيها عجباتك؟ علاش كتلعب معايا انا؟ علاش كتلعب علينا بزوج؟ طلع البنات، ما بنتلك غير بنات العائله. جاد انا تنبغيك غير انتي. وحدي من حدا الباب نحلو. سمعت ماما. جاد مالك باش واقع؟ جاد دفع الباب حتى تهرس ودخل عندي. ماما ما فهمت والو، مالكم؟ انا لقيت هاجر لابس قميص شوف دارو وهو خارج عليا من الدوش. هادشي مازال صحيحه ولدي ياك؟ ماما كتسول وكتعاود. ياك ولدي. جاد راه خدامه معايا. سارة زيدي قدامي، انا ما تنفخش وزيدون بغيت نعس حتى الغدا. ماما صافي ولدي حتى الغدا وهضروا، راه الليل هذا ودابا يجي باباها بلا ما تكبر الموضوع. هاجر وقفت علينا. سارة صبحي ليا قبيله، راه تخوات عليا القهوه ولبست قميص هو كيصحابني خرجت. داكشي باش طرا هكاك؟ وشنو بيناتكم؟ انا خرجي في حالاتك. ماما ما بيناتهم والو، غير ما بغاش فهمو غلط. انا بقيت كنشوف ماما ما فهمتهاش اش كتقصد. ما درتها شافت فيا يتناتني بعينيها يعني من بعد وتشرح ليا. انا خرج عليا. ماما واخا تبقاي معايا؟ جد يلا يا هاجر. مشى هو وياها. مشيت وغسلت وجهي وتكيت ناموسيتي يعني عنقاتني ونسيت حداها وعاودت ليها كلشي. بنتي جد تيبغيك وهو بعقله ما غاديش يدير شي حاجه بحال هادي. ما لقى غير هاجر. انا راني عاودت لك كيف شفتهم، هذيك غير خدعه منها، راه كتبغيها بنتي. انا وكيفاش هي خدامه معاه؟ ماما ويراها شرطيه بحالو. وعلاش ما قالهاش ليا؟ ماما يمكن ما جابتهاش الوقت. انت احسن ام في الدنيا. ماما تلحمق عليك، تخشيت فيها وناسنا واخا داك الباب كاع مهرس. فقت في الصباح مشيت للمدرسه قبل ما يفيقوا. ساليت الحصه الاولى لقيت جات تيتوني ما جاوبتوش. دخلت للحصه الاخرى بقيت هكا كدا زوج سيمانات ما تنهضرش معاه. ونيت جا صفر هو وديك الشيخه. انا تعلمت التركية واللي تنهضر بها معاهم في الدار وفي الشارع. تنخرج مع نسرين ومراد، تعرفت هو على شي بنت وراها ليا ولينا تنخرجوا مجموعين مره مره. كندوز الشركه عند جدي وتنلعب انا وياه الضامه. صراحه حصه اللغه الانجليزيه تبدا، دايلا دابا سربي انا جايه. دخلنا كملنا الحصه، وقفت قدام المدرسه كنتسنى في الشيفور. الشخص بنت البلاد، انا خاصك شي حاجه؟ الشخص الله على عوينات، سير الله يسهل عليك سير. شدني من دراعي ما جيت فين دفعو حتى نزل ليه جاد بالضرب. تيضرب فيه حتى كنعيط للناس باش يفكوهم. اللي جا بغا يفك تيخلطو معاه. رجعو كي شي شرويطه وجرني لحدي حتى انا في اللوطو وزاد وبدا كيغوت عليا. صبرت ليك بزاف، نعيط لك ما كتجاوبيش. هانيه خارجه مع مراد ونسرين. هانيه لقاك في الشركه عند جدي والخدامه دايرين بك. هانيه ولكن نشوفك مع واحد شاد لك في دراعك، هادي اللي ما نقبلش. شنو بينك وبينو؟ ولا الصغير جا قدك؟ جاوبي. انا بعد مني ياك انت مسافر مع حبيبتك، عطيني ابتسامه انا، خليني نعيش حياتي. حياتك أتعيشيها معايا انا. ندمت على النهار اللي قلت لك فيه بلي تنبغيك. انا كنت سطع عليك، وعلاش بغيتيناش نتزوجو؟ غتزوجي بيا اه ولا لا؟ انت واش حمق هاكي حرفيه؟ فين هو الخاتم وفين ويليو ماري؟ وتنزل على رجليك وندير فيها انا مصدومه ونقول لك واخا وتعنقني والناس يفرحوا لينا؟ جد انا ديك الرومانسيه ديال الافلام ما عنديش معها.
انا كنبغيك، هادشي اللي كنعرف، وبغيتك تزوجي بيا، وبغيتك تقولي اه ولا لا. انا لحقاش العائله يتصدموا، جات واخا اللي بان لك. تبيت غدا بغيت نمشي على الطريق، كتعرفيها شدي طاكسي البغل الاخر. خرجت انا دايره فيها مقلقه، والله ما تباني. شيرت الطاكسي ركبت فيه، شويه كيبان لي هذاك السائق ديال الطاكسي ماشي عادي. شويه خرجوا لي وحدين من التمين، بديت كنغوت، حطني عطاني واحد فيهم الترفيقه، غمضوا لي عيني، بقينا غاديين شحال عاد وصلوا لي لواحد البلاصه، وحيدوا لي داكشي من عيني. بيت كبير فيه الكراطن والحديد، قراعي مهرسين، وشي سبعة الاشخاص هازين عليا السلاح، واحد وقف انفاس ليا. جا هاد المتوكل، فين كتعرفيه؟ طبعا الحوار بالتركية، انا ما كنعرفوش. عطاني بالترفيقه حتى بانوا لي النجوم. كنتي خارجه من دارو؟ جاد ولد خالتي. اش كنتي كديري عندو؟ اش بغيت ندير؟ جيت عندو وصافي. سكتي، انا اللي كنغوت هنا، عندو مخبأ سري في دارو، انا ما عرفتش. انتي عارفه وراك السلاح فين كاين؟ انا لا، انا ما عارفاش، هو تيجيني ولد خالتي وصافي، مشيت عندو باش يرجع معايا. ها هو ساكي فيه الكتوبه، انا ما عارفه عليه والو من غير راه ولد خالتي. كتكذبي. انا ما كنكذبش، وحيت راسي، ما بقيتش خايفه منه. الا جاب الله الموت مرحبا بها. هز واحد السلك وحطني على فخدي، انا بديت كنغوت غوت ربي اللي خلقني. يلا اعترفي. انا باش ما عندي باش نعترف، تنعرف عليه راه ولد خالتي وبوليسي، هادشي اللي عارفه. اعطاهم امر، قال لهم قتلوها ورميو جثتها للكلاب. بقيت نشاهد، بقات فيا ايمان لي ما تصيفطش معها. جاد ماما بابا وخوتي اشهد ان لا اله الا الله. اخر مره نسولك، قولي لي فين خازن جاد السلاح ونصيفطو. انا ما عارفاش، والله ما عارفه، وغير قتلوني وما نفيدكم بوالو، لحقاش ما عارفه والو. عاود غمضوا لي عينيا ورجعوني للطاكسي. يمكن شويه تنشم ريحه جاد ولد الحرام، كرش يعني هو للدار كاع ما نوصل لهاد الشيء. جا ركبها في اللوطو ورجع عندهم. قلت لكم ما تضربوهاش، غير خلعوها. سلمى وصاحبي باش نشحوا في المهمه، ولكن راه قالت واخا. جا ركبها في اللوطو ورجع عندهم. قلت لكم ما تضربوهاش، غير خلعوها. سلمى وصاحبي باش نشحوا في المهمه، ولكن راه واخا صغيره قافزه باينه فيها كتبغيك. وخدرنا لها المغناطيس ما قالت والو. جات شنقه لي شنو، دخل المدير ديالو وداروا لي التحيه. تبارك الله عليك ولدي، اختاريتي وعرفتي اش تختار، كون شي وحده اخرى كون اعترفت بك. جات ساره ماشي بحالهم، المدير مبروك عليك ولدي، يلا سير باش توصلها عند ساره. وعباد الله، واش شي حد يجاوبني؟ واش نبقى هنا؟ كون غير من تحسن لي ما نبقى نتسنى. جات حيد لي هذاك الشيء من عينيها. هذا انت اش كدير هنا؟ غادي يقتلوك، هرب، يلا يلا خدم الوطور تيتساراو ويقلبو عليك. جاد عنقني، سكسي حبيبه صافي، ياك انا قلت لك مع المخابرات. انا جاد، ودابا فاش قلتي لهم بغيت نتزوج بك؟ كان خاصهم ضروري يجربوك. ها دابا هادشي غير فيلم. جاد باش يشوفوا واش نقدر نثق فيك ولا لا. داك التصرفيق والتكرفيس كامل انت مولاه. ايوا انا سيدي ما مزوزاش بيك. جات ديمارا باللوطو، نقتلك فهمتيني، غنقتلك انا هادشي باش نتفهم. انت غير بقتيله غاديين، وكانت ناكرو حتى وصلنا القصر. ماما لقيتها مخلوعه، اما بابا وعمي مسافرين وجدي ناعس. وصلني ورجع، دخلت لبيتي، طليت من السرشم، لقيته واقف صونا ليا. اش بغيتي؟ جاد بغيت نقول لحبيبتي تسمح ليا. انا سير في حالك. جاد دابا شنو، غتزوجي بيا؟ لا. جاد ما نقولوهاش العائله، يكون في خبر غير ماماك. انا لا. جاد يولي عجبك، قطع ليا، اركب في اللوطو. وزاد مشيت دوشت، كان شهر 10 يعني نسرين بدات القرايه هي ومراد. اما انا اصبح ناعسه، هاجر مشات لامريكا في شي مهمه، وخالي اللي باقي قرب يمشي لألمانيا. شكون؟ دخل. ماما فين كنتي؟ خلعتيني عليك. ماما مشيت كنت مع جاد. ماما شي جديد من غيره؟
انا بغا يتزوج بيا. ماما فرحات بصح، انا شفتك فرحان. ماما الله ييسر لكم. وماما كي ندير نتزوج وبابا ما يقبلش، وعمي وديك خيتي اللي كتبغيه. ماما شوفي بنتي، الا كنتو كتبغوا بعضياتكم تزوجوا احسن ما ديروا حاجه في الحرام، ولكن انا خلعاني خدمه جهات خيبه ديما مهدد بعائلتو، الا عرفوك مراسو ما يخليوكش. انا هادشي مناش خايفه. ماما دابا نعسي، ما تبقايش تعطلي، راه ماشي الصيف هذا، خلعتيني عليك وعنقاتني. الوالده ما كاينش الوالد نعسي حدايا. ماما وشحال عندي من ساره، شنو كنتي غتسميني؟ ماما مروه زوينه مي ولفت سميتي. ماما داكشي باش ما قلت لك والو. ماما كون كنت كنبغي مراد ولا شي حد اخر قدي من غير جد، اتكوني متفاهمه بحال هكا؟ ماما لا. وعلاش؟ جاد بعقله قد براسه وقدر يحميك وكبير وفيه جميع المواصفات اللي تمنى اي بنت. فهذه فعلا ماما هضرات، ولكن عصبي. ماما واش شي فوس عليك؟ انا نتفاهم معاه. انا لا لا بالعكس ظريف. وبدات كتحكي لي ماما بالهاشر، كانت ديما كتلمح لي لدرجه كتبين لي انها كتبغي. ومشى عمي بغى يخطب عالو، وفاش سمع جاد الهضره دابز معاهم مبقاش كيجي لهنا حتى النهار جيت فيه انا. انا الله يبعد علي. ماما ما تبقيش تفكري في هذا الشيء وتنسي قرايتك، راكي تعلمتي شويه تركيا بعدا. انا وغنمشي للمغرب نتسجل. ماما ونمشي معاك انا وخدمتك. نأجلها حتى نرجع، ما نقدرش نبعد عليك. انا راكي تعلمتي الدارجه ماما، وي وليت كنهضر معاك مع خالتك وباباك غير بيها. يلا وانا سي بركه. فقت في الصباح فطرت معاهم وخرجت لقرايتي. دازت سيمانه هكا عادي، جات مبرصتني بموضوع الزواج، ما بغيتش وسنهضر مع ايمان ديما. فقدت بوحدي نسرين خارجه مع حبيبها، مورد حتى هو مع صاحبته، وخليل ما كيدخلش للدار بكري. وانا منين تنجي ونتعاود مع جدي، تنتمشى في الجسر حتى هبط جاد من طوموبيلته مع الصب، هزني خشاني فيها كاع الناس يشوفوا. اش كدير؟ واش حماقيتي ولا مالك؟ جاد حماقيت، واش ما كتبغينيش؟ انا الحب وحده ما كافيش، ما نقدرش نتزوج بيك. جاد وعلاش؟ درت معاك جميع الحلول، وصلنا للدار يلا نزلي. دخلت معاه. جاد علاش سارة؟ واش بغات تحمقيني؟ واش خايفة مني حتى لهالدرجة؟ تيهضر وعروقو خارجين، كتافو كيتهزو وعيني حمرين. أول مرة كنشوفو هكاك. هضري، واش كتبغي شي واحد آخر؟ أنا بخوف. لا جاد واخا. خرج فردي من الخصر ديالو وصوبو لجهتي، كاع الحلول درتهم معاه، ودابا إلا ما بغيتيش تزوجي بيا غنقتلك، ومن بعد غنقتل راسي. خفت منو، وليت كنترعد قدر يديرها ويقتلني. هزني صوته، جاوبيني غتزوجي بيا او لا؟ لا قابله، ولكن بشرط تحد ما يسيق الخبر. جاد واللي بان ليك، المهم زيدي قدامي. طلعنا للسطح وجات هليكوبتر وزادنا. اش كدير؟ جاد ما تخافيش. فجرت بالبكاء، ما تغوتش وما نبقاش نخاف. هددتيني، وكان ندير حتى نتزوج بواحد بحالك عنده كيف الموت كيف الحياه. قرب ليا. ما تقيسنيش جاد، والله ما بغيت نخوفك، انا اخر واحد يعاديك. صار عافاكي، فهميني، ما بغيتش نكون داك البعيد القريب. حتى انا كنبغيك، ولكن سكتني بطريقته الخاصه، ما بقيتش عاود هضرت. مازال جاد خوافه، تحطينا في السطح ديال شي بلاصه. هبطت انا وياه. فين هنا؟ جاد دار جدودك، حنا في انقره. انا وعلاش جيد؟ جاد بغيتي تشوفيهم؟ بغيت. دخلت لقيتهم مجموعين كاملين، جدي وجداتي وماما. انا اش كديري هنا؟ ماما هم جيت عند والديا. سلمت عليهم كاملين، جلست معاهم. جاد كاينه مفاجاه اخرى، وهي تخرج ما يمكنش. وليت كنحك في عيني وكنغوت. ايمان عنقتها، بدينا كانت باكاو. توحشتها، كيفاش جيتي؟ شكون جابك؟ ماما جاد لي تكلف. عنقتو، شكرا. انا نوفل كي داير؟ توحشتو نوفل، كل ما سولتيش فيا كان يبقى فيا الحال. وانا ضرب طريق على حسابك، تلحس عليه حتى هو كان عنق ونبوس، فكني غير جاد. اجيني الغيره،
جدي وجداتي وماما كيمسحوا في دموعهم وكيضحكوا. بقى شي مفاجأة أخرى جات وهي الكبيرة، غمضت لي إيمان عينيا وطلعوني في الدروج، دخلتني البيت وحيدت لي الزيف من عيني. كيبان لي واحد لاغوب ديال العرايس، صدمت غزالة. إيمان ما نقدرش ما نحضرش لختي في عرسها. كيفاش كيفاش عرسي؟ اليوم غنتزوج. إيمان وي ولا عيط لي الجد. إيمان ما كاينش، مشى يوجد راسو هو ونوفل. أنا عنقتها، توحشتك أختي والله. إيمان وجدي راسك، سيري دوشي الكوافيرة غتجي دابا. داكشي اللي درت، دوشت وخرجت لقيت الكوافيرة، دارت لي ليزوان حالتي كاملة ولبست لاغوب وبدات لي في وجهي. ساليت، شفت في إيمان حتى هي طلعت غزالة. إيمان واي أختي جيتي فنة اليوم، غيتسطى جاد. قل لي يا ربي منين دبرتي على هاد الزين كله؟ تيحمق، أنا بعتي لي على حبيبي. ماما ساليسو، تبارك الله على بنتي والحمد لله حضرت لهاد اللحظة. أما كنتي غنزوجي بعيد عليا. عمقاتني وبدات كتبكي. وبركة ماما تخسر ليا المكياج. دخل جاد وجرت عليه ماما، مشى هبطت ماما هي وإيمان. بينما دخل جدي عنقني وبدا كيوصف ليا بالتركية وشدني من يدي وهبطني عند حبيبي. كيف تيبان بالكوستيم؟ واو، ما عرفت فين لقى الطاي ديالو. شد ليا في يدي ومشينا للطبلة العدول، انا وجاد وماما وايمان. عمري كنت كنحلم ندوز على التركي، ومن الفوق بهذه الطريقه ما فرص حتى حد. العدول بدا كيسوني واش تقبلي تزوجي بالسيد جاد المتوكل على سنه الله ورسوله دون ضغوطات. انا تفكرت سلاح، قلت اجي ندلل عليه شويه. العدول عاود نفس الهضره، جات حسيت به غادي يطرطق. تقول ساره من تحت سنانو، انا وي قابله. جاد عاد ضحك وبداو تيصفقوا نفس السؤال جاد. وسنينا وصلت ماما وايمان، وقفت انا وياه وعطيتو جبهتي باسها. جاو باركولينا، داروا الموسيقى ونهضوا كيرقصوا حتى جدودي، باقيين صغار واخا هكاك وفرحانين. جاد دابا وليتي مراتي، نقدر ندير اي حاجه. سير في حالك، الزواج ديال بزز ما نسميش زواج. جاد سميه كيف ما بغيتي، المهم زوجين. نسيت واحد الحاجة، أنا شنو هي؟ الخواتم. جبت خواتم من جيبو، لبسوني وعطاني خاتم ولبسوني الهبيل ديالي. جاد تنوعدك عمري ما نعاديك ونكون معاك في السراء والضراء. دخلوا لنا الكاطو قطعناه، سالت الحفلة، صيفت معاهم إيمان ونوفل يبقوا هنا بين ماجد. ومشيت أنا وحبيبي للوطيل، ودخلنا كل شي زي بارك لنا ومشينا لغرفتنا. الناموس ينفر الشافق منها الورد، الضوء خافت والشموع والبالكو كيطلع على البحر. داكشي اول مره نشوف بحالو ولا نعيشو. صباح جديد. جاد مراتي حبيبتي، فيقيت في الطريق، حليت عويناتي لويت عليا زاري. لا انا كنحلم، جاد ولا راجلي كنبغيك. جاد انا اكثر. فطرت ومشيت دوش. جاد إلى ساليتي غبطلت تحت، أنا كنتسناك. أنا أوكي، دوشت لبست حواجي وجابهم ليا جاد وهبط زي بالية. سلم على واحد البنت سهرة، ما حسش بيا حتى وقفت عليه. شكون هاديك؟ جاد صديقتي. ما تسلمش على البنات فهمتي؟ جاد ها واخا آخر مرة. فينا نمشيو جاد؟ ندور شوية من بعد ونرجعو لدار جدي. جاد دابا كون قلناها لكل شي، كون راك عايشة معايا. انا فهمتش حتى الامتحان بقاو نخزنو، دابا نضطر نعيش في القصر معاك. نو اصلا هادشي طرا بالزربة، بقينا بعضياتنا وتزوجنا وانا تبدلت 160 درجة. شكون قال انا نولي نبغي شي واحد؟ بديت نعاود لي على راسي نقاط ضعفي، حتى هو هكاك. وصبات علينا الشتا والناس كيتخباو وحنا بحال المجانين كنجريو فيها وكنغوتو وكنضحكو. جاد غادي تمرضي. لا كتعجبني الشتا. غطاني بشاك ديالو. وصلنا للوطيل، دوشنا ولبسنا حوايجنا وتجهنا لعند جدي. لقيناهم مجموعين على الطبلة وباركوا لينا مرة أخرى وتعشينا معاهم. وطلعت أنا وإيمان لبيتها، بقينا كنتعاودو حتى صبحت الحال. جات تسناني حتى عيا باش نفهم ومشى العرس. فقت لقيت راسي أنا وإيمان معالقين، بسها بالجاد على النقطة وهي لا حياة لمن تنادي. خرجت لابسة بينواري وغادا على صبع رجلي.
دخلت البيت عند جد، لقيتو ناعس على كرش وحال فمو كيف شي بابي. دقات علينا ايمان، هبطت في الدرو انا واخا سيري حنا نازلين. هبطت انا وياه من بعد الدوش. ماما صباح الخير حبابي، بقينا جالسين معاهم. جدة وجدي تيعاودو لينا كدا روح تتلاقاو متفتحين بزاف. نوفل وصاحبتي ولتي تتفهمي لهضرتهم، انا تعلمت ما كنتش كنصحاب واش لاباس عليكم حتى لهاد الدرجه. انا حتى انا واخا هكاك توحش الكاريان. ايمان وجع القاره. انا نخرجو. نوفل شوفي راجلك لبغا. جاد نخرجو بجموعي. مشينا تسركنا نوضناها. نوفل وجاد ولاو صحاب ورجعنا للقصر. ماما سارة خاصنا نرجع حبيبه، بابا كسول عليك ومن هاني يتعرفوا على صحابك. جاد نمشيو دابا. صيفطنا معاهم ومشينا. وصلنا لإسطنبول وبالضبط للقصر. فرحوا بإيمان ونوفل وتعشينا معاهم وطلعنا أنا وإيمان لبيتي. ونوفل عطاه بيت آخر. إيمان وصاحبتي خوك حمقني شحال واعر فيني بان شي عثمان كتمبرسطا لك راسك بيه. أنا شفتيه كيبقى كيشوف فيك. إيمان شحال في عمره؟ أنا 22 عام. إيمان أحبك شوفيني يا معايا. أنا واعر هو منك ليه؟ إيمان وما غنتفاهم واش ما نعرف واش كيقول. سمعنا الباب تيدق. انا ندخل. ايمان انا مشيت وخرجت. جد جلس فوق الكرسي. شنو كان كيقول لك مرض قبيله؟ كتضحكي انت ويا بحال الا انا ما كاينش. انا شنو راك كان كيسولني غير على شي حاجه. جد وشنو هاد الحاجه؟ والو غير على القرايه وبغى ينزل معانا المغرب. جد مزيان تبارك الله قاعد شي والو. جلس فوق ركابي وصافي حبيبي بلا ما يبقى فيك الحال. ياك دابا انا مراتك انا ديالك بوحدك حتى حد ما غادي يجي بلاصتك. جاد ساره ما كنحمل حتى حد يقرب ليك، كان غير عليك من كل شيء. تنبغيش حتى تسلمي على شي حد، ما تهضري مع حد. ساره فهمتيني؟ وحتى ملي تبغي تمشي للمغرب ما بغيتك تمشي ولا تهضري مع شي حد، ما تسلمي على حتى حد. وخرج فيا عيني والله حتى قلتلك عنقتو غير تهنا ما نهضر مع حتى حد. سلموت عليك عنقني حتى انا ساره كنحمق عليك والله داكشي باش بغيت تقتلني. جات قتلك ونقتل راسي موراك. نفضل نشوفك ميتة على نشوفك مع واحد اخر. اش وصلنا خويا لهادشي؟ انا ديالك غير انت، ما نقدرش نصور راسي بلا بيك. جات ما نقدرش نعيش بلا بيك حسن. انت هي الحاجه الزوينه في حياتي. فقت في الصباح ما لقيتوش حدايا وقيلا مشى الخدمة. بغيت نمشي للتواليت وانا نلقى رسالة مكتوب فيها حياتي. انا مشيت للدار باش نرجع للخدمة. نتلاقاو صليت ليه في العشية. جاد فقد النعاسة ديالي. انا وي بيبي. جاد حياتي خاصك شي حاجة؟ بغيت نخرج اليوم مع ايمان. جاد اوكي مي لبسي مزيان راه كاين البرد. انا واخا يلا بيزو باي. جاد ما تقولي والو. انا تنبغيك. جاد وانا كنهبل عليك. قطعت ونبت نغني طيرة بحال الفراشة. الحب شحال زوين. مشيت دوشت ولبست حواجي ودرت طاقية مونطو ولي بوط وخرجت. فطرت. ايمان مشات تلبس حواجها. دخلت عندها يلا سربي. ايمان كتباني فرحانة شهيسيني بالزواج. انا ايوا دابا تجربي. ايمان مع خوك. انا الله الله. ايمان اجي بعدا كديري حبوب منع الحمل؟ ها كيفاش حبوب منع الحمل؟ اويلي ياك ما باغا تجيبي شي بيبي من دابا. انا خرج فيها عيني لا ما كندير والو. ايمان ايوا خليك حتى تحملي. انا الله يسر. يلا يسر بي. خرجنا للمول شرينا الحوايج وصبابط. ايمان صاحبتي كون غير بدلتي هاد السيل ولي تلبسي كساوي. انا لا تيعجبني انا راسي هكا. ايمان واللي عجبك. انا يلا ينتظر. بركنا في واحد الريستو. شوفي شكون تيصوني. ايمان ربي ما قول لي يجي عندنا. انا عمرو صوني حتى جيتي. علوي خليل الحمد لله حنا دابا كنتغداو. شنو تجي عندنا؟ اوكي عطاتو السميه بسخوت الوالدين. عمرو ما سولني فين انا. جا تغدى معانا وبقى تيهضر مع ايمان وانا كنترجم حتى هيت شويه. بداو كيهضروا بالانجليزيه. ايوا بقاو هكداك من الصباح ديك الساعه ديروها من الصباح وهنيونا. ايمان ساره عافاك صوريني هنا فين جلسات لامي صوريني في هاد البلاصه. انا يعطيك الشوها سكسي.
إيمان ورا ما كيفهم والو. خالد أنا مغربي علاش ما نفهمش، هضرتو المعكلة. خرجات إيمان علاش ما قلتيهاش ليا، أنا تصورنا فين ما مشينا نديرو سيلفي. يلا بركة أنا نمشي وانتي دوري شوية مع خالد. يلا بسلامة. أنا ندي هاد البلاستيكة ترعيت. إيمان حياني عليك عيتي. يلا سترينا الله يفتحك. أجي فين خوك؟ إيمان مشا كيتسرك بوحدو. يلا تلاحي. صيفت معاهم ومشيت بحرها زيت تالي باش نصوني لحبيبي. جا واحد جرو ليا من ودني، انا نجري ونوح هو كيجري. شدي الطاكسي مشيت للمركز. داخله كنغوت حليت عليه البيرو لقيتو مع زوج دراري وبنت باينة خدامين معاه لابسين لبسة هو ما لبسهاش. انا بديت كنبكي، هزو راسو مخلوعين كيشوف فيا. انا كاع عامرة ميكات. جات سارة نضم بلاصتو. مالكي؟ انا كنبكي مازال. جات هضري مالكي؟ خولوا لي بورطابلي. شكون؟ خرجت في عيني باش عرفت انا بغيت نصوني ليك. وجا واحد الكيدار وحيد ليا من ودني. جاد ياك ما دار لك شي حاجه؟ لا ما دار ليا والو. ايوا صافي دابا ناخذ لك بورطابل. انا ولا راه فيه تصاور وانا بغيتو دابا ما سوقيش. جاد طار عند هادو سال الاجتماع خرجوا. تيمسح ليا دموعي. صافي حياتي دابا نحضروني غير ملي ما طرا لك والو راه مزيان. يلا حطي دوك الميكات. شعل التالي ديالو ودار فيه شي حاجه وبقى شويه وحيات البوليس. سيروا دابا لهذا العنوان عطاهم تليفونو جيبوا لي اللي عنده هاد التالي. البوليس حاضر الشاف. داروا التحيه وخرجوا. جاد جلسي هاكي تشربي. خلعك؟ اه خلعني. عنقني وبقيت مخشيه فيه. صافي حبوبتي ما تبقيش مقلقه. قرب ليا كيحاول انه يهدئني شويه حتى بدا الدقان ودخلوه. انا هو هذا هو. جاد نزل عليه بالعصا وتيغوت. صدمت منه كان معصب. دابا كان تيبان ليا مكالمي وحنين دغيا تحول لوحش عنيف. اخر تيقول ليه بالتركية اسمح ليا. جاد خرجوا عليا داو فيني ضربة داو البوليس وانا لا صافي خليه يمشي بحالو. جاد خليني نشوف شغلي. صافي انا سكت. يلا رجعت تالي هادشي اللي بغيت ما عندي ما ندير بحبسو. جاد وكون اداك. انا بقيت كنشوف. صافي ها انا قدامك. جاد اللي بان ليك ما يخليه يومين يتربى وتيلبس جاكيتو. فين غادي؟ جاد بغيتيش نوصلك؟ لا بغيت. ايوا يلا عرفتو كيف حسيت. حسيت بالفخر بلي عندي اللي يحميني ويخاف عليا. عندي على من نعول قدامي ضعيف ومع الناس قوي. مشينا لدارو وبقيت معاه شوية الوقت تماك. وخرجت من بعد الدوش كلبس حوايجي. جاد انا نلبسك. صايب ليا المونطو وبقى مدار معايا. لبسني تقاشر وليبوت ونشف ليا شعري ودارو ليا فطاقية. تلاقت تكون بابا. جاد انا راجلك. انا شنو يعجبك في نهار الاول؟ جاد بقى كيشوف فيا حتى حاجة. دورت وجهي وبغيت نساكي. وعلاش تزوجتي بيا ولا غير كدوز بيا الوقت؟ جات الحمقه ديالي. واش اللي كيبغي يدوز الوقت كيتزوج؟ انا بغيتك وما كرهتش كلشي يعرف. عجبتيني كامله، طريقه هضرتك، براءتك، ضحكك، ابتسامتك، طفولتك، كلشي فيك. وانا اش عجبك فيا اول مره؟ الا قلت لك اتولي فيك لياقه؟ جات لا غير هضري. انا طوموبيلك. جاد ايوا ديك الساعه خديها. ليش مزوجه بيا انا؟ السوار سوق باغي يخرج. انا واتسنى غير بغيت نرد لك الصرف ديال هاجر. وقف. جاد شنو بغيتي؟ عجبني فيك كل شيء. اول حاجه بعدا باش ما نكونش كدابه وجهك والفورمه ديالك. وثاني حاجه فاش كتكون كتهضر وكتسكت كتبقى تصنت ليا. وثالث حاجه كل شيء فيك واكثر حاجه هي شخصيتك. وفاش كنكون معاك تنكون اسعد وحده في الدنيا. تنكون فرحانه وتنسى كل شيء. تنولي غير كنبلابلي ونغوت. اللي تمنيتو لقيتو فيك. بغيت نبقى معاك وحدك. جاد سارة نقدر نتحمل كل شيء الا تخليني شي نهار. انا خفت شي نهار ما نبقاش عاجبك ما تبغينيش. خفت يكون هادشي غير مراهقه بالنسبه ليك. انا حتى الاول والاخير انا عمري فكرت نرتبط. ونهار شفتك تبدلات فكرتي. انا معاك للنهايه. عندك انت اللي تبعد عليا شي نهار.
جاد انتي نقطة الضعف ديالي، نقدر نبحث على كل شيء اللي عليك. شفت في عيني مغرغرين على الأقصى، بديت كنبكي. جاد اش ما عاش هذا اللي بكيك غير سكسي؟ صونا التالي احتي ماما، قالو انا جاية دابا وخايلة صافي خاصني نمشي. يلا هي وصلنا لقيناهم تياكلو، جلسنا معاهم في الطاولة. بابا بنتي الحبيبة انا توحشك، الخدمة شغلاتك عليا. جدي نسكت غير انا نسكت، شحال هادي ما جيتي عندي الشركة، ما صاصب لي يلعب معايا الضامة، انا غدا نجي عند جدي حبيبي. بابا الغيرة غادي تجيني. مراد بنت عمي غدا كاين عيد ميلاد امشيو ليه كاملين، اوكي انا وياك وليستين وصحابك وخليل تمشي. انا شفت فجاد كنترجع بعينيا باش يخليني نمشي. ياسرين وي سارة يلا هي معنا، ونتي ديما مع جاد. جاد شنو غدا؟ انا السبت. جاد ايوا غدا غنمشيو للمزرعه مجموعين وغندوزو الميكان تماك ياك جدي. جدي الله شحال هذا ما مشيت. جدا فكره زوينه. خليل انا غنسحب بغيت المزرعه. نسرين الا كانت هكا حتى انا. مراد كيفاش نتوما تجمعوا كاملين ليه؟ انا ميبقاش فيك الحال، انا نمشي معاك باش نوريك السجاد تعلم تبلاني بوحدك. ايمان عرفاتها غتنوض. سارة اكيد كتضحكي عارفاني تنحمق على المزرعة، بتخلينيش نمشي بوحدي. ماما اه بنتي سالينا الماكلة وحطوا الحلويات كليت ونط. صبحوا على خير. خليل بتركيا نونو نسهروا اليوم في لاكاف. انا اوكي اللي عجبكم. طلعت لبيتي بدل يعني الصاد الدار سخونة، حيت عليا داكشي وبقيت غير بسوسيانات وسليم. حتى دخل عليا جاد شنو بغيتي تمشي مع عيد الميلاد؟ انا وشنو فيها؟ جاد ما فيها والو اللي عجبك، انا اللي تعديت حدودي بغى يخرج. صافي صافي يلا حبي نمشيو للمزرعه. هزيت كسوة قصيرة في نواغ لبسها. جاد اتلبسي هادي؟ وي عريانة بدليها. انا وشكون اللي كاين؟ جاد ما زيديش معايا في الهضره. هزي تيشيرت وكولون. جاد حتى هادو لا بقى برد السوق. وعلاش؟ جاد لبسي كولون نشوف كي غايجيك. بديت كنلبس فيه بزاف حتى طلع. جاد لبسي تيشيرت حتى هو لبستو كان قصير. داني المرايا شفتي شوفي شو كي كتباني، شفي في خاطرك كي كيبانو كاع مرسومه. انا واش تندخل ليك في لبسك؟ انا نلبس اللي بغيت. اوف مشى جبد واحد السروال عريض مع قبيه، هادو اللي غتلبسي وانتي اصلا لاش خارجه؟ لبس السروال والقبيه. جاد شفتي هكا كتباني واعره؟ داكشي نشوفك بيه غير انا راجلك بوحدي. اوف راهي انا بغيت غير ناس. جاد اجي بقى عقلي فاش يلا جيتي ودبستي مع هاجر طلعت عندك. انا عاقله. جاد ولقيتك لابسه غير تيشيرت وسليب. انا لا شورت قصير. جاد المهم واش هكاك باش كتبقاي؟ وكون كان شي حد اخر اللي جا كنتي غتحلي ليه بداك اللبس؟ انا وشنو فيها؟ راه تنعس بيه ودخل فيا حتى باش كنعس. جاد غادي نمشي نشري لك عبايات. انا عبايات كاع. حلات ايمان الباب. سارة اسمحوا لي المهم راك يسولوا عليك. واخا اختي انا جايه اصبقى ولا تمشي لدارك؟ جاد امشي انا. وعلاش؟ جاد عندي خدمة غدا ما خدامش. جاد انتي ما بسالياش ليا. وشكون قالها لك؟ انا بسالي الحبيبي. جاد باغا تمشي مع مراد؟ انا لا. وشكون قالها لك؟ انا غدا مع راجلي. ايمان وطلقونا والله تقهرتونا بهاد الرومانسية قبيلة كنتو مع بعضياتكم. راعيو راعيو خلاص. جاد يلا احنا هابطين. انا نعيط لخويا خليل ومشات كتجري حتى هي حشمات. جاد كيفاش مال خليل؟ انا مزعود فيه. جاد سير سير سبقني وانا نتبعك ما تبقاش تدخل لبيتي شي نهار غنحصلو. جاد شنو فيه الا قلنا اليوم بابا كيتفهمنا؟ انا ماشي دابا صافي سير. جاد سبقني سبقيني انتي. مشيت سبقتو ودخلت عليهم لاكاف لقيت كل شيء مجموع حتى الكبار بابا وماما وجدي هز داما. اجي بنتي الله يرضي عليك غير طرح. مشيت نلعب معاه. نظرت نسرين كتغني
وصد ودنهم داك الصوت تتنبح ماشي كتغني. إيمان صار عندها صوت واعر. نسرين غنات لينا بالجيتار. او بابا سمعينا بنتي، انا شنو تبغيو تسمعوا؟ جد لموني اللي غارو مني، شفت فيه شكون لامك؟ ايمان كتضحك، انتي غنيها وسكتينا وانتي سوقك. انا غنيها انسى. جد واخا عار الجيتار. نسرين كتضحك، تتعرف تشد السلاح اش قربك لشي جيتار؟ انا تيتعاند. بابا علاش لعمك ولدي؟ انا عاد حسيت براسي وسطهم، ويلي اليوم غادي نتفضح. جاد ما جاوبوش وبدا كيغني فيها. كلشي ناض كيصفق، تصدمت فيه، تيعرف يعزف وصوته واو. ما يمكنش، ايمان همسات في ودني، متعدد المواهب عندك هاد الراجل. ماما واو جدي هيا على السي جاد. ما بقاش جاد ولا مرح، تهزيت عليه بالضحك. جاد اللي شاف سارة يبقى جاد. جدا الحبيبة ديالي، دخلت الفرحة لحد الدار، ولينا كاملين مجموعين فرحانين. همسي عندك الحق أمي بسي، شحال هادي ما تجمعنا كيف هكا. أنا جدي نغني لك شعبي. جدا بنيتي سنين بينا وبينو. نوفل يلا هساتي. سارة أنا لا نجز عتابو. محسينة بإيمان حتى خدمت لباف. داودي تبدلتي يا سارة وليتي قاورية. زهرة نوفل ومراد سيديرو شطح ديال العبيل، وتبعهم خالين ونوض جدي بعكازو. بابا وماما وجد وعمتي. درت عند جاد، لقيتو ميت بالضحك واقف و تيصفق بيديه. نوضناها، درنا تاني دياسك خرين، صناجي وديك نياها ديالو علام. سالت الموسيقى جدي، اوف سخفت، فكرتيني في ياماتي. جدا اش من يامات؟ انا يامات معاك الميمه. تتبان لي عمتي وبابا بغاو يهربوا. تصبحوا على خير. نسرين غدا معاش تمشيو للمزرعه. جد 11 الصباح طالعه انا ونوفل وكنضربوا. وصلني لبيتي، خليل وايمان وانا شفتهم تفاهموا. دخلت تحت طيحه وحده، بغيت نمشي نشوف جد مي ما فيهاش، غيكون غير في بيته. ساره فيقي فيقي، راه العشره هادي خاصك تبسي حوايجك. ناري يا اختي فكرتيني غير في القرايه، حبك خليني غير شويه اللي عجبك. المهم انا مشيت مع اخوك وخويا والبقيه. انا وجدت فينا هو ايمان، يقدر يكون باقي ناعس. صافي تجي معاه. خرجت ورجعت ناعس حصلت 12. فقت دوشت ولبست حوايجي ومشيت لبيت جاد تيلبس في حوايجو. جاد نعاسه فقتي انا، تليفون كيصوني. يلا هي شوفوا شكون. هاجر تتصوني، كتصوني لك هاجر، جاوبها. تسي هضر معاها. انا هبطت نفطر. جات دخل الكوزينة، علاش ما تسنيتينيش؟ انا في الجوع. فطرنا ومع خارجين دخلت هاجر. اوف تنيت منها صراحة هاد الايام. تلحت على جات تعنق في وجه قاصح، هو كان خلى الدار على قبلها. جاد علاش ما نمشيش الدار بلا راكي جايه؟ بغيت نديرها لي مفاجأة. فين غادين؟ جات المزرعة، كل شيء كاين تما. هاجر نمشي معاكم؟ جات حل لوطو، هي مشات كتجري وركبت القدام. جات ما غتمشيش طوموبيلتك؟ هاجر نو نو، انا هي انا بالصفر. ركبت انا اللور، درت لي كيت فودني، كعاتني هاد خيتي اللي جات. جات كل دقيقة كيشوف فيا. هاجر حداه وكترقق في صوصة وكتعوج. رشت الريحة، هبطت المراية كدير في العكر، عرفني كعيت. تيسول فيا غير بعينيه. دورت وجهي الساج. جات الموسيقى باش ما نسمعش هضرتها، وهي كتبهكك. انا مراته ما كنديرش هكا ماكياج، عمري درتو ولا كحلت عيني. حتى نهار العرس درت ماكياج خفيف وهي مزوقه كي الطريجه. تنحس بالاوطو، وقفات بالجاد. حيت لي كتمن ودني. جاد ما كتسمعيش؟ انا معايا. جاد واه مالك كتغوت بشويه عليك. جاد هاجر ركبي اللور. هاجر كيفاش؟ جات بلا ما تعصبيني، بلا ما تعصبيني سانتي. تيغوت صوت الرجول يخلى قلبي كيتخبط. تنخاف منه الى ولا هكا تيولي بحال الوحش. نزلي انتي. انا سارة سميتي فهمتي؟ جات واخا نزلي اسارة. انا لا ما نزلاش، ما تبقاش تغوت. هابط من اللوطو، خرجني منها بزز، حيد هاجر وحطني بلاصة. بقات مصدومة بينما حملت راسها. ركبت اللور، كان البرد حل الزاج ديال الاوطو. هاجر علاش؟
جات تتعقد بالريحة عشان تشم في ريحة القارة. درت لقيتها كتكمي، استغربت منها، مي نيت وجهها وجه الحبس ماشي غير القارة اللي كتكمي هاديك. جات سارة، جاك البرد؟ بس تجاوبوش. جات سارة، جاوبي. لا ما جانيش. هاجر، شنو جات؟ شفتك خايفة عليها زعما تكون كتبغيها. بليز ما تخلينيش نصدق عيني. سارة حبيبة، عندك يتسيقي معاملته ليك، راه جاد هكا داير بارع في الكتب، خصوصا أصحاب العقول الضعيفة بحالك. ضحكتيني يا جاد. مشكلة بنت خالتك وبنت عمك ما كاين كيف دير تهرب إلا تفليتي عليها. أنا حتى نبان لك كنرضع الصبعين، وزيدون حتى حد ما طلبو يبغيني. بردي على قلبك الزين، حياتك كاملة تابعه، بغيتي غير يتفلى عليك بكلمة وما لقيتيه، وجيت غير وراك وطيرتو ليك. جد لا اختي هاجر تنموت عليها. هاجر ما زادتش كلمة، لحت الكارو وزادت واحد اخر. ما كنت بغيت نقول ليها والو، ولكن استفزتني. واخيرا وصلنا، هاجر هبطات، انا بحال بغيت نهبط وهو يشدني. جد مالكي كاية؟ انا والو جد، وهضري انا ما نهضرش وما تبقاش تعصب عليا، فهمتي؟ راك مرتيني بركة، غير فورمتك وشكلك بلا ما تزيد تعصب، خرج عروقك، راك تولي بحال الوحش كتخلعني. جاد انا انفجرت بالبكاء، ما عرفتش واقع ليا، ولكن والله حتى خفت منه. ما كنضحكش يا جاد، والله ما كنضحك. تغوت عليا قدامها، عنقني، ما تخافيش مني، انا اخر واحد تخافي منه. سمحي لي الا غوت عليك، مي راك عصبتيني، انا كنعيط وانتي ما كايناش في هاد العالم. انا وشنو بغيتيني نبقى نشوف فيها كتعكر حداك؟ جاد شكون تسوق ليها؟ انا سأنا الولي ديال الماكياج. جاد انتي زوينه بلا ماكياج، لبسي داير بحال الدري غنبدلو. جاد نو خليك هكا بيبي، انا حودها. جاد مراتي، انا علاش ما كتقولش ليا هاد الكلام الزوين؟ جاد اللي تنحس بيه من جهتك ما قدرش نوصفه، عنقته اللي فيه الاحمر بالبرد، صايب ليا دقيتي وقاد ليا كبوطي وبسني في حنكي، دايره بحال الدراري الصغار، دغيا تبكي ودغيا تحكي. وانت حال عقل؟ جاد الجميلة والوحش. انا نو انت حبيبي ماشي وحش، شدي راسك، غير قبيله كنتي كتعيري فيا. انا نعيرك وما نخلي لي عيرك. دخلنا لعندهم لقيناهم تيشويو، انا مشيت تنجري شفتهم كيلعبوا كره، الله كنت صطع عليها، حيت مطويه وبقيت غير بالكيتمه. جمعت شعري الفوق ولعبت معاهم، ودخل حتى جاد، ماركيت عليه بيوزا هما، ولكن غير كان كيخليني ندوز باش ميبقاش فيا الحال. مشيت غسلت وجهي وتغدينا مجموعين، ونط ثاني ايمن فرحان مع خليل، وجاد تيهضر مع هاجر، قربت كنسمع ليهم، كانوا كيهضروا على الخدمه. وصل الليل ومع الحال بارد، كل واحد مشى لبيتو. انا نعس حدا ايمان. ايمان حبيبتي غتهبط معايا المغرب؟ انا القردة ولفتك معايا هنا. ايمان تا انا ولفت اخوك. انا ياك بنت الحرام. ايمان خليت قرايتي ومتبعك انتي وداك عريس الغفلة ديالك. ناسنا معانقين كيف ديما. عندها شعر برهوشة ديال الخلا، جاتو داتو فرمشات عين، ولكن والله ما نخليه لك ولا نخليك تحلمي بي، غادي نقتلك يا سارة. سارة مسكينة فايقة في الصباح كترمش في عينيها. صباح عندها هو 12، تلاقيت بإيمان كتلبس فليبوت. أنا أش كديري؟ إيمان كل شي برا، وأنا غدا مع أخوك يركبني في الخيل. أنا ياك تحد ما كاين؟ إيمان وي أنا وجد ما بالش ليك؟ إيمان تحت في لاصال الأسبوع. أنا السلامة يا ربي، حاجة ما تفلت ليك، أجي وريني فين جات. هبطت أنا وياها وراتني ومشات. أنا كنت لابسة غير تيشيرت قصير وشورت سليب، فاش خلاها جاد كيدير تراكسيون عريان من الفوق، مشيت جلست حداه. أنا بونجور حبي جاد، صباح النور النعاسة ديالي. حبيب وجاد بغيت نلعب الباسكت. جاد أوكي بيبي، هزيت الكرة سنلعب أنا وياه. وجاد نشوف هستريكو مراتي ولات عند الكريشة. أنا وي عطيها غير الماكلة، مبقيتش كنتريني. جاد هكا زوينه بحري يصيبو فين يجي ولادي. انا واو ولادك شحال زوينه ونحمل منك. هاجر شافتهم ملي الله كي دخلت ساره، بقات تبعاها وعرفت انهم كيبغيو بعضهم،
لا بغيت نقول تأكدات عن جد وسارة. جاد رفع حاجبه، خرشي هكا غيكون شي حد شافك. سارة حفاك ما تعصبش، انا نمشي نلبس. جاد اجي هنا، فين هاربه؟ امشي بين ما دوشت ونجي. مشي دوشت ولبست حوايجي بين ما جا عندي حبيبي وخرج انا وياه. بابا كيفاش نتوما داخلين خارجين مع بعضكم؟ اش كاين؟ انا بابا فراسك غدا نمشيو المغرب باش نسجل في الباك، بغيت غير نبدل الموضوع. بابا ايه مزيان، نتيو من غدا ماما امشي معاها، ما نقدرش نتفرق على بنتي. هزيت عيني تنقلب على الدراري، عوض شويه تيبانو ليا راكبين فوق الخيل. جاد بغيتي تركبي؟ انا لسه نخاف. جاد اركب انا وياك. ركبنا مشينا عند الدراري، ركبه في الخيل زوينه غير خاصكي ما تبينيش ليه الخوف ديالك. سالينا فوقه شحال ومشينا لواحد البلاصه بوحدنا انا وراجلي. حبي غنتوحشك، غنمشي المغرب بلا بيك. جات تقولي غتسني مني، انا ما نقدرش نبعد عليك حتى انا مي الخدمه. شوفي عارفك راه بلا ضروري خصك تمشي لتما وخصك تديها في قرايتك، وما تبقايش عاطيه غير الدوران. لا بغيتي تخرجي خرجي غير مع ماماك، انا كون هاني. جات جبت شي حاجه من جيبو. هاكي شنو هادي؟ لا خصاتك شي حاجه، هادي كارت غيشي. انا ما محتاجاش. جات انا راجلك وانا اللي غنصرف عليك، عرفنا باك لاباس عليه. انا وشنو هادو؟ جات هادو صور ديال دار ايمان ونوفل، حضر راسو بغيتهمش يبقاو عايشين تما. انا باش عرفتيهم فين عايشين؟ جد مالك مكلخه نسيتي باللي راك عاودتي ليا؟ انا فهمت ولكن ما نقبلش هاك فلوسك ودارك هادشي بزاف. جد وشنو دابا كتفلي عليا؟ يا انا وياك ماشي واحد، وزيدون هذا كادو مني ليهم، والكارت كيشي غادي تشديها بزز. زادو خلاني انا. جد تسنى. جد شنو؟ صافي سمح ليا. بقى مدور وجهه وصافي ما تقلقش غنبدا نبكي. جاد دار عنقني، يلا صافي حبوبتي. في المطار ركبنا في الطيارة أنا ونوفل وإيمان مع ماما. بعد ما ودعنا جاد بقى فيا، ما كرهتش كون مشى معانا، غنتوحشو ما قدرش نبعد عليه، تعلقت بيه بزاف. وصلنا المغرب، والله توحش بلادي، توحشت الكاريان، توحشت طفولتي، توحشت ريحة بلادي. نزلنا في واحد الأوتيل، إيمان سلمت على بابا وعليا، حنا نمشيو حتى من بعد ونتشافو صافي اختي. انا نو فين غدا نمشيو معاك كاملين باش هزي حوايجك. جاد خدا ليكم دار وعطاني السوارت والعنوان. نوفل كيفاش؟ انا مالك راه بحال خوكم. ايمان مسكين الله يجازيه بالخير. نوفل ها في سميت من؟ انا واه من دابا وصلت للارض غير تهنى، ما غاديش يكتبها في سميتكم، غتاخد كلشي بالتعصيب. بجوج ايمان داكشي باش خدا لي كارت ديالنا داك النهار. ماما انا بغيت نمشي معاكم نشوف فين كنتو ساكنين. انا والوالده ما عندكش انت مع داكشي؟ نوفل ساره نقول لك واحد الحاجه وما تقلقيش. واخا نوفل ماما كزوينه بزاف. ماما بقات كتضحك. انا هاي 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 كيعجبها الحال، ماشي انا اللي نتقلق، قولها الراجله يلا زيدو قدامي. وصلنا للكاريان. واو شحال توحشتو، شحال فسقت هاد المكان هذا، فسقتو بزاف. وناس طيبين رغم قساوه الحياه عليهم، الا انهم تيقفوا مع بعضياتهم. الكل خارج فرحان بيا حتى البنت اللي ضربت معها اخر مره. ماما بقات معجبه. دخلت البراكه شافت البلاصه اللي كنت ساكنه فيها، تصدمات ولكن حاولت ما تبينش. جات عندنا ايمان اللي جمعت حوايجها هي ونوفل، وعاودت تصيفطنا مع الجيران وتوجهنا لدار ايمان ونوفل. وصلنا الشيفور، كانت عماره في حي راقي في كازا، فيها مرح كبير، خمسه د البيوت كبار بدوشهم وكوزينه مفرشه فراش زوين. ماما جاد سبقني وخد الدار. انا بحال ايمان ما عرفتش كيف نشكركم والله. ماما ما تقوليش هكا، انت بمثابه ساره. نوفل اعفاك صوني لينا لراجلك نهضروا معاه. صونيت لي وهضر معاه ومشينا تسرحنا. الغد ليه خرجنا مجموعين، ضلنا في كازا. ونهار ثالث مشيت انا وايمان، هي دارت شهاده طبيه ونوفل وانا دفعنا دفع الاستعطاف باش نقدروا ندوزوا الباك ليبر. انا معاش داخله غدا. ايمان جوج عندي نهار في الصباح، انا مزيان نمشي معاك. ايمان انت واش بعقلك؟
ايوا ناري يا صاحبتي، انتي اش كتقولي؟ شاد غادي يوصي، غادي كيوصي فيك انا وسنتي فين شافني؟ ايوا انا مسخوطه، داكشي باش شريتي الطابليه ما عندك علاش تحشمي انا. واختي اش غندير توحش الجو ديال القرايه؟ ايمان سوقك هذاك الا جدك فرشخك ما سوقيش انا، وفين شافني ايمان؟ او ما عرفت انا، قلت انا نحسي نحسي، فقت في الصباح وجدت لهم الفطور بين ما فاقوا، جمعنا الدار وصلت الوحده وحطت لينا ماما تغدينا ولبسنا حوايجنا باش نمشيو للمدرسه. لبست سروال جينز مزير مع اير ماكس وتيشيرت، ودرت الطابليه جاتني لاصقه وقصيره، وزيت كارطابل. ايمان واو صاحبتي، عرفتي كيفاش جيتي كتحمقي؟ فورماتك كتبان بحال الحوته. حضرت الكارطابل على داري. ماما ايمان، ايمان غدا تقرايا، غدا تقرا فهمت؟ وانتي فين غادا؟ انا وماما راه غدا نجيب الكتبه نسلم على الاساتذه. ماما اوكي يلا بنتي بسلامه. شديت انا وايمان طاكسي وصلنا لليسي ومشيت للحراسه. الحارس شافني تفافة ولد الحرام باقي فيه الفعيل. انا اهلا استاذ كدير، شاف ايمان ما تقوليش لي ساره هادي انا هي هادي. الحارس لا والله ما مصدق، واش واخا ندخل هاد الحصه مع ايمان؟ الحارس الله يودي مرحبا، انا نهضر دابا مع الاستاذ يدخل. ايمان بدات شهاده طبيه. وهنا سال الجزء الثاني، نتلاقاو ان شاء الله مع الجزء الثالث من القصه. شكرا على متابعتي لكم، كنتمنى انكم ما تنساوش ديروا لايك، تخليوا واحد التعليق ديالكم زوين.